كلمه حلال. هاد الكلمه ولينا كنشوفوها لاصقه في لومبالاج ديال بزاف ديال لي برودوي، وهي اللي كتخلينا حنا كمسلمين نزعموا ونشريو هاد المنتوج اللي ممكن يكون عباره على اللحم مثلا ديال المعزي او الغنمي او حتى ديال البقري، وبلا ما نساو الدجاج اللي تا هو كيهمو هاد الامر، وحتى كاشير اللي واخا كنلقاو فيه كلمه حلال الله اعلم شنو طاحنين لينا فيه. هاد الكلمه راجعه لبزاف ديال العوامل، من بينهم الطريقه ديال الذبح، واش هاد البهيمه كانت ميته او لا مقتوله، واش كانوا ناطحينها او لا قاجينها وزيد. حنا في الدول المسلمه نقدروا ما نتسوقوش لهاد الكلمه، حيت من بين الشروط اللي كتفرضها الدول العربيه على اي شركه اجنبيه بالاخص اللي عندها المأكولات حرام هي توفر نفس المنتوج ولكن بمعايير اللي كتحترم الشريعه الاسلاميه، يعني يكون البرودوي ديالها حلال 100%. وغير نساو الحلوف اللي كيموتوا عليه الديانات الثانيه، وحيت ربي كيبغينا بزاف حرم علينا هاد لحم الخنزير اللي من سميتو يبان لك المعنى ديالو، حيت اللحم ديالو خانس. كيف ما سمعتوا هاد الشيء راجع لبزاف ديال العوامل، من بينهم ان هاد الحيوان كيصوت في الاخضر واليابس، اللي نقي واللي موسخ، لدرجه اذا جا الجوع وما لقى ما ياكل راه ممكن ياكل الخروج ديالو. راك فهمتيني اشنو كنقصد؟ اما هاد الحلوف راه ما عندوش المسامات اللي كتكون عندنا في الجلد، هاد المسامات اللي كتخلي اي حيوان عاقل او لا غير عاقل يتنفس منها ويخرج منها البكتيريا. هادشي كيعني ان الخنزير بما انه ما عندوش مسامات ما عندوش منين كيخرج هاد البكتيريا، يعني الميكروبات كاملين كيبقاو لاصقين في الجلد ديالو وكيبقى اللحم ديالو عامر بهم. ايوا شفتوا علاش ربي كيبغينا حيت حرم علينا هاد اللحم. كاين اللي غادي يقول ياك الغرب كياكلوه ليله نهار، علاش ما واقع عليهم والو؟ ديروا في بالكم بلي الاعراض ديالو كتبان في السن المتاخر، عاد زيد الريحه اللي كتبقى كريهه في الانسان اللي كياكل، وكون ما كانوش كيديروا لي بارفان ما تقدرش توقف حداهم بالاخص ملي كيعرقوا. ماشي بحالك انت واخا ما دير لا ريحه لا والو، بمجرد ما تغسل بالماء او لا توضا ما كتكونش فيك ريحه كريهه. ولكن سولوا المعاناه ديال المسلمين اللي عايشين في الدول الغربيه غير باش يلقاو شي محل اللي كيبيع اللحم الحلال. هاد الفئه ديال المسلمين ديما عايشين في حرب مع الدول الغربيه اللي عايشين فيها، حيت في كل مره كيخرجوا بقانون اللي ضد المسلمين. بالاخص فرنسا مامات الجيران ديالها بدات بالحجاب، شويه بدات بتطور اللوبيات واصحاب الالوان، وهذا الشيء بالمشاركه ديال الكلب ديال ماكرون اللي برجليه كان كيدور في المدارس وكيقول للوليدات اللي مازالين صغار راه ممكن راجل يتزوج براجل وممكن مرأة تاخذ مرأة. لعنه الله وعليك الكليب. اخباركم اخر المستجدات اللي خرجت بها الحكومه ديال هذا الميكرو من طبيعه الحال ضد المسلمين. فرنسا كانوا الا بغاو يتقداو اللحم حلال ما كيلقاوش شي صعوبه، حيت كيلقاو محلات اللي معلقين في البانو ديالهم كلمه حلال ممكن يشري بلا ما يعصى الله. بما ان كلمه حلال ولات مؤخرا مسيطره في فرنسا، ولاو كيسمعوها في لي سوبر مارشي، في القهاوي، في لي كارفور، وحتى في المطاعم اللي ما عندهم حتى شي علاقه بالاسلام. هذا الشيء ما عجبش الحكومه الفرنسيه. المشكل انهم بانت لهم كلمه حلال ونساو الكلمات الثانيه اللي تا هما عربيه والاصل ديالهم من الدارجه، بحال واش كيف زعما وان شاء الله. وسمعوا مزيان شنو هي المستجدات. الحكومه الفرنسيه غادي تمنع المحلات باش تعلق كلمه حلال في البانو ديالها، واي واحد عنده محل تجاري كيتعلق باللحم او اي حاجه كتعلق بالمأكولات الا لقاو معلق كلمه حلال غادي يتعاقب وغادي يخلص واحد الغرامه. اما انت الا كنتي باغي تشري غير ما تاكل ومشيتي عند مول المحل وسولتيه واش عندك اللحم حلال غادي تخلص غرامه ماليه اللي القدر ديالها 135 اورو، تقريبا 1350 درهم مغربيه. ولكن واش المسلمين ما بقاوش غاديين ياكلوا اللحم حلال؟ اللحم حلال غادي يبقى وغادي يبقى يتباع، ولكن فرنسا الهم ديالها هي ما تبقاش كلمه حلال كدور فيها وما يبقاوش الشعب كامل يستعملها بالاخص المسلمين. وفي بلاصه ما تطلب الغزال وتقول ليه واش عندك اللحم حلال خاصك تولي تقول ليه واش عندك لاباطاج ريتويال اللي المعنى ديالها هي واش عندك اللحم اللي تابع الطقوس ديال الذبح الاسلامي. هاد فرنسا نسات باللي راه المسلمين كيمثلوا 10% من الساكنه ديالها وما عمرها ما غادي تحاول تقصيهم او لا تاديهم، حيت في حاله تهاجوا عليها راه غادي تكون في خبر كان. قال الله تعالى ان ينصركم الله فلا غالب لكم، صدق الله العظيم. في نظركم واش ممكن يكون اللحم ديال الخنزير كيتباع في المغرب؟ الا كنتي كتعرف فين خليها لينا في التعليقات، دير لايك وبارطاجي مع اصحابك، دير متابعه الصفحه، ومرحبا بك في العائله ديالنا. كان معكم محسن، هذا مكان تهلاو.